التعاطف والحزم. التعاطف والحزم في آن واحد من أقوى السبل لتغذية ذئب الحب. يقول هنري وادزورث لونغفيليو: لو قرأنا التاريخ السري لأعدائنا لوجدنا في حياة كل شخص منهم ما يكفي من الحزن والمعاناة لإبطال أي عداء. يوسع التعاطف دائرة نحن فيما يحمي الحزم من بداخل هذه الدائرة، ويدعمه، وكلاهما يغذيان ذئب الحب. نستكشف في هذا الفصل طرق الدماغ الذكية لاستخدام قدراتك الغريزية وتقويتها كي تجمع بين التعاطف والحزم. التعاطف أساس أي علاقة ذات معنى. تشعر عندما يتعاطف أحدهم معك أن كيانك الداخلي حاضر لذلك الشخص. تشعر بأنك الأنت لأنه بمشاعرك واحتياجاتك الموجودة. يشعرك ذلك التعاطف بالطمأنينة لأنه يفهم طرائق عملك الداخلي على الأقل، وخاصة نواياك وعواطفك. وكما قال دان سيغل: نحن حيوانات اجتماعية تحتاج الإحساس بالشعور. فلنقل أنك أنت من يقدم التعاطف، وهو شعور محترم ومريح، كما أنه يثير النية الحسنة لدى الشخص الآخر بالمقابل. إن التعاطف هو كل ما يطلبه الآخرون منك، وإذا كان بحاجة للتحدث معك في موضوع ما يمكنك معالجته في مناخ أكثر إيجابية. كما أن هذا التعاطف يعطيك الكثير من المعلومات المفيدة عن الشخص الآخر، بما فيها ما يخطر في باله وما يهتم به فعلا. على سبيل المثال، إذا كان ناقدا لك، استشعر رغباته الأعمق وخاصة أرقها وأحدثها. تبني بهذه الطريقة صورة أكمل عما يفكر به، ما يقلل من احتمال أي خيبة أمل أو غضب نحوه. قد يشعر بهذا التغيير لديك ويصبح أكثر تفهما. ليس التعاطف توافقا ولا قبولا لتصرفات الآخر. يمكنك أن تتعاطف مع أحدهم وتتمنى في الوقت ذاته لو أنه يتصرف بشكل مختلف، كما لا يعني التعاطف التنازل عن حقوقك. وتساعدك معرفة هذا على الشعور بأنه لا بأس في التعاطف. يرينا التعاطف في الممارسات الروحية كيف نرتبط ببعضنا البعض جميعا. إنه واع وفضولي مع ميزة لا أعرف، ما يحميك من الانحصار في وجهات نظرك الخاصة. والتعاطف فضيلة فعالة وضبط للنفس يحد من الأساليب التفاعلية ويبقيك حاضرا مع الشخص الآخر، وهو يجسد عدم التسبب بالأذى، في حين تسبب قلة التعاطف الألم للآخرين. كما أنه يفتح الباب على إيذائهم بشكل متعمد أيضا. ينطوي التعاطف على كرم متأصل لأنك تبدي الاستعداد ليتم تحريكك من قبل شخص آخر. يتلاشى التعاطف أثناء النزاعات بسرعة ورغم كل منافعه، ويذبل في الكثير من العلاقات الطويلة المدى. ولسوء الحظ فإن التعاطف غير الكافي يضعف الثقة ويجعل حل المشاكل الشخصية أكثر صعوبة. تذكر مرة شعرت فيها بأن أحدهم أساء فهمك، أو أسوأ من ذلك، مرة كان فيها الشخص الآخر لا يريد فهمك. لتاريخ انهيار التعاطف لديك تأثيرات عليك، وبقدر ما تكون أكثر ضعفا بقدر ما تكون المخاطر أكبر، وبقدر ما يكون التأثير أضخم. على سبيل المثال، يقود التعاطف غير الكافي من الأبوين عادة إلى ارتباط غير آمن بهم لدى الطفل الصغير، ويقود انهيار التعاطف في العالم الأكبر إلى الاستغلال والإجحاف وإلى أعمال وحشية فظيعة، لأن ذئب الكراهية لا يعرف التعاطف. يمكنك استحضار قدرتك الطبيعية على التعاطف عمدا،
واستخدامها بشكل متقن وتقويتها. وإليك كيف تعمل دورات التعاطف في الدماغ. أولاً، هيئ الجو ليكن لديك إرادة واعية للتعاطف. على سبيل المثال، عندما تعرف برغبة زوجتك في المحادثة لعدم رضاها عن أمر ما وربما عنك، حاول أخذ بضع ثوان لتذكر نفسك بأن تكون متعاطفاً وغير بغيض، وأن تعاطفك هو أمر جيد. تنشط هذه الخطوات الصغيرة القشرة الجبهية لتوجهك في هذا الموقف ولتركز على أهدافك وتهيئ الشبكات العصبية الرئيسية المتعلقة بالتعاطف، كما أنها تحفز الجهاز الحوفي ليصبح دماغك موجها باتجاه ثمار التعاطف. ارخي جسدك وعقلك بعد ذلك، وانفتح على الشخص الآخر بالقدر الذي يبدو مناسبا لك. استخدم الطرق الواردة في القسم التالي لتشعر بما يكفي من الأمن والقوة لتصبح متلقيا للشخص الآخر بالكامل. ذكر نفسك بأن كل ما في عقله هو هناك في عقله، وكل ما في عقلك هو هنا في عقلك. كن حاضرا معه وانفصل عن تيار أفكاره ومشاعره. استمر بدفع انتباهك نحو الشخص الآخر وكن معه بكليتك. هذا النوع من الانتباه المستمر مهم جدا ويقدره الآخرون كثيرا. عين مراقبا صغيرا في عقلك لمراقبة استمرارية انتباهك. يحفز هذا القشرة الأمامية الحزامية التي تدفع الانتباه إلى الانتباه. التعاطف هو نوع من تركيز كامل الذهن على العالم الداخلي للمرء. ثانيا، احظى بالتعاطف لنفسك. تذكر عندما ترغب بالتعاطف أنك ستناله إذا كنت تملك القدرة على الشعور. كن منفتحا وحاضرا وصادقا، كما يمكنك أن تطلب التعاطف بشكل مباشر. تذكر أن البعض ممن حولك قد لا يدرك أهمية تلقي التعاطف عندك، وبالنسبة إلى الكثير من الآخرين أيضا. كن راغبا في القول بوضوح أنك تود أن تحظى بالتعاطف. تساعد رغبتك في توضيح أن ما تريده هو التعاطف وليس التوافق أو القبول. دع تجربة تلقي التعاطف تغوص في ذاكرتك العاطفية كليا عندما تشعر بأن الشخص الآخر أحس بك. أشعر بالراحة في القرب. يجعلك التعاطف منفتحا على الناس الآخرين ويدفعك بشكل طبيعي للتقرب منهم. تحتاج أن تكون مرتاحا بالقرب من الشخص الآخر كي تكون متعاطفا قدر الإمكان، لكن هذا قد يشكل تحديا لأن تاريخنا التطوري يحتوي على الكثير من المخاطر في اللقاءات مع الآخرين. إضافة إلى ذلك، يحدث معظم الألم النفسي في العلاقات الوثيقة، وخاصة في الطفولة المبكرة عندما تكون شبكات الذاكرة قابلة للتشكيل بسهولة أكبر، وتكون ردود الأفعال العاطفية من قبل القشرة الجبهية أقل تنظيما. لذلك من الطبيعي أن تكون قلقا من القرب من الآخرين. تساعدك الطرق أدناها على الشعور بأنك أكثر أمانا عندما ترتبط بعمق مع الناس الآخرين. ثالثا، ركز على تجربتك الداخلية. ثمة شبكة مركزية في المناطق الوسطى والدنيا من الدماغ تطورت للدمج بين القدرات العاطفية والاجتماعية المتعددة. تتنشط هذه الشبكة في العلاقات المهمة وخاصة في مظاهرها العاطفية. يعتمد هذا على مزاجك بعض الشيء. قد تشعر أنك غارق في المعلومات التي تتدفق عبر هذه الشبكة. ركز على تجربتك الخاصة أكثر من تركيزك على تجربة الشخص الآخر كي تتعامل معه. راقب أنفاسك الداخل والخارج، أو إلوي أصابع قدمك وانتبه إلى الأحاسيس. لاحظ كيف تستمر بالوجود وكيف تبلي حسنا بالرغم من القرب العاطفي. يخفف هذا من الشعور بالتهديد من القرب ومن الرغبة الانسحاب أيضا.
خامساً، انتبه للإدراك بحد ذاته. انتبه للإدراك بحد ذاته دون الشعور بأن الشخص الآخر محتوى ضمن هذا الإدراك. لاحظ أنك مدرك واكتشف كيف يبدو ذلك ببساطة. يبدو أن جوانب الذاكرة العاملة من الوعي تقنياً مستندة إلى الركائز العصبية في الأجزاء الظهرانية الجانبية، على النقيض من الدارات البطنية الإنسية الوسطى والسفلية التي تعالج المحتوى الاجتماعي العاطفي. تنشط الدارات الظهرانية الجانبية تلك أكثر من جيرانها البطنية الإنسية بالانتباه للإدراك. سادساً، استخدم الصور. استخدام الصور يحفز النصف الأيمن من دماغك. على سبيل المثال، إذا كنت مع شخص أصبح حاداً فجأة، تخيل نفسك كشجرة متجذرة بعمق مع مواقف هذا الشخص وعواطفه التي تهب خلال أوراق الشجرة وتهزها، لكن الرياح تنتهي دائماً وتبقى شجرتك واقفة. أو تخيل أن ثمة سياج خشبي بينكما، أو جدار زجاجي بسماكة قدم إذا لزم الأمر. بالإضافة إلى المنافع التي تجنيها من صورة معينة، يعزز تنشيط النصف الأيمن للدماغ الشعور بأن الكل أكبر من أي جزء، بما في ذلك الجزء من تجربتك التي قد تشعرك بعدم الراحة بالقرب أحياناً. إذا كنت متيقظاً لعالمك الداخلي، سواء أكنت مع الآخرين أم لوحدك، يساعدك هذا على الشفاء من النقص الكبير في التعاطف الذي عشته عندما كنت صغيراً. بإمكانك أن تبذر بذرة التعاطف عن عمد، وهي التي تحفز ركيزتك العصبية الأساسية وتقويها، بما فيها القشرة الحزامية الأمامية والإنسولا. استحضر في دماغك الشعور بكونك مع شخص يحبك لتفعيل دائرة التعاطف، واستدعي عواطفك الصادقة مثل الامتنان أو الحب في الوقت نفسه. بعد ذلك أشعر بالتعاطف مع مصاعب الشخص الآخر. انفتح على معاناته حتى المخفية منها، ودع التعاطف والنية الحسنة يظهران بشكل طبيعي. هذه الخطوات تجري معا في الواقع. من ثم قدم تمنيات ذهنية واضحة، مثل أتمنى ألا تعاني، وأتمنى أن تجد الراحة، وأتمنى أن تسير الأمور بشكل جيد. أو استحضر المشاعر والرغبات المتعاطفة بدون كلام. كما يمكنك أن تركز على التعاطف العام اللامرجعي، التعاطف من دون هدف معين. ولهذا السبب، كما قال الراهب التبتي ماثيو ريكارد، يغشى الخير والحنان العقل كطريقة للوجود. كما يمكنك أن تضمن تمارين التعاطف في التأمل. اجعل عباراتك المتعاطفة هدفاً لانتباهك في البداية، ثم اغرق في شعور الرحمة وراء الكلمات. مع تعمقك في التأمل، يملأ الشعور بها قلبك وصدرك وجسمك، ويقوى هذا الشعور تدريجياً ويتعمق. تشع الرحمة منك بعدها بكل الاتجاهات، إلى الأمام والخلف واليمين واليسار والأعلى والأسفل، كدائرة محيطة بك. كلما شعرت بالرحمة، كن مدركاً لهذا الشعور وتشربه فعلاً، وعندما تتذكر ملامحه بعدها، ستكون أكثر قدرة على الرجوع إلى هذه الحالة الجميلة للعقل في المستقبل. حاول أن تشعر كل يوم بالتعاطف تجاه 5 أنواع من الناس: شخص أنت ممتن له، محسن تجاهك، وحبيب أو صديق، وشخص محايد، وشخص صعب المراس، ونفسك أيضا. وعلى سبيل المثال، انظر إلى غريب في الطريق، شخص محايد، وتأمله سريعا، ثم ادخل في شعور التعاطف. يمكنك أيضا أن تشعر بالتعاطف تجاه الحيوانات والنباتات، أو تجاه مجموعة من الناس،
مثال: الأطفال المصابون بمرض قد يكون التعاطف مع أي كان، حتى لو كان الشعور بالتعاطف تجاه شخص متشدد صعبا، غير أن هذا الشعور يعزز الدرس المهم بأننا واحد في معاناتنا. عندما ترى أن الأشياء مرتبطة وأن الكثير من العوامل ضد التيار تدفع كل شخص، يظهر التعاطف لدينا تلقائيا. الصورة البوذية لهذه الحالة هي جوهرة التعاطف المستقرة في زهرة لوتس الحكمة، الاتحاد بين الرعاية والبصيرة. 7. توازن الفضيلة. أولاً، حدد أهدافك الأساسية. ما هي أهدافك ومبادئك في العلاقة؟ على سبيل المثال، قيمة أخلاقية أساسية هي ألا تؤذي الناس بما في ذلك نفسك، لأن العلاقة التي لا تلبي احتياجاتك ضارة لك. إذا كنت بخيلاً أو قاسياً فهذا يضر بالآخرين. حدد هدفاً آخر قد يكون الاستمرار في اكتشاف الحقيقة عن نفسك وعن الشخص الآخر. ثانياً، ابقى ضمن الحدود. يقدم قسم الكلام الحكيم في كتاب الطريق النبيل ذو الشعب 8 للبوذية مبادئ توجيهية جيدة للتواصل الذي يبقى ضمن السطور. قل ما يقصد به الخير، وبصدق وبشكل مفيد، وفي الوقت المناسب، معبراً عنه دون قسوة أو مكر، ويفضل أن يكون ما قلته هو المطلوب. يدفع هذا السلوك المرأة إلى إبطاء التفاعلات لتجنب تفاقم الأمور من خلال سكب بنزين الغضب على النار المشتعلة، وتجنب الشعور بالإحباط من حقيقة المسألة، على سبيل المثال الشعور بالتأذي والخوف والشعور بالذنب. سوف تشعر بالرضا عن نفسك بعدها، لأنك بقيت تحت السيطرة ولم تضف تفاعلك الخاص إلى موقف متوتر. ينطبق مبدأ البقاء ضمن الحدود على الآخرين أيضاً. إذا انتهك أحدهم حدودك عبر التعامل معك دون احترام أو الاستمرار في الصراخ في وجهك بعد طلبك منه أن يتوقف، سيدفع توازن علاقتك إلى خارج الحدود، ولا يشمل مبدأك الاستمرار في ذلك بالتأكيد. سنكتشف كيف تناصر نفسك في القسم التالي عن التواصل الفعال. وثق عالم النفس جون جوتمان عبر سلسلة من الدراسات أهمية البدء البطيء عند مناقشة أمور مزعجة محتملة مع شخص آخر. عادة ما يكون هذا نافعاً أكثر بكثير من القيام بأشياء متسرعة، كالدخول من الباب الأمامي وانتقاد شريكك على الفور لإشعال كل الأضواء. تؤدي الإجراءات السريعة والمفاجئة إلى تشغيل الإنذارات في منظومة محور الغدة الكظرية النخامية، الجهاز العصبي الودي للشخص الآخر، ما يهز العلاقة كلكز قطة نائمة بعصا حادة. خطوات صغيرة ولكنها ماهرة في منع هذه التحولات والخطوات المتشنجة، كالسؤال عما إذا كان هذا هو الوقت المناسب للتحدث قبل الغوص تماما في الغضب، أو لعدم قطع محادثة تخطت حدودها. ليكن هدفك أن يكون خطابك قويا وتحفيزيا، وأن يكون منطقيا، وأن يلامس قلبك. لا ينبغي أن يكون مثاليا ليكون مفيدا، ويمكنك مراجعته لاحقا. على سبيل المثال، قد يتضمن حوارك عبارات كهذه: استمع أكثر وتحدث أقل. لا تصرخ أو تهدد الآخرين، ولا تدعهم يفعلون ذلك بك. اسأل زوجتك كل يوم 3 أسئلة متتالية حول كيف تسير الأمور معها. عد إلى المنزل عند 6 كل ليلة لتناول العشاء مع العائلة. قل ما تحتاج قوله، وكن محبا، وحافظ على وعودك. عندما تنتهي من ذلك، تخيل نفسك وأنت تتصرف وفقا لقانونك بغض النظر عما يحدث. اكتب قانونك الشخصي عن فضائل العلاقة الأحادية الآن. قد يقتصر على بضعة كلمات أو الكثير من افعل أو لا تفعل أيا كان شكله.
ليكن هدفك أن تكون لغته قوية وتحفيزية، وأن يكون منطقياً، وأن يلامس قلبك. لا ينبغي أن يكون مثالياً ليكون مفيداً. عندما تنتهي من ذلك، تخيل نفسك وأنت تتصرف وفقاً لقانونك بغض النظر عما يحدث. تخيل المشاعر الجيدة وغيرها من المكافآت التي سوف يجلبها لك. تجرب هذا ليساعدك على تحفيز نفسك لتعيش وفق قانونك الخاص حقاً. وعندما تعيش وفقه وتسير الأمور معك على ما يرام، تجربها أيضاً. التواصل الفعال. يقال الكثير حول كيفية التواصل بشكل فعال. إليك بعض النقاط الرئيسية من خبرة 30 سنة من العمل مع الناس كمعالج أو مستشار، ومن بعض الدروس المؤلمة كزوج وأب. ابقى على تماس مع مشاعرك واحتياجاتك العميقة، فالعقل يشبه قالب حلوى عملاق بطبقات أساسية ذات طبيعة طفولية ولينة جدا، تحت طبقات أقسى وأكثر سطحية وأشبه بالبالغين. استمر في بلورة أهدافك في التفاعل على أساس هذا الدهن. على سبيل المثال، هل تريد أن يستمع لك فقط؟ هل ثمة أمر محدد ترغب في ألا يحدث معك مرة أخرى؟ تحمل المسؤولية عن تلبية احتياجاتك في العلاقة. استمر في التركيز على المكافأة مهما كانت تعني لك، واستمر في العودة إليها. إذا كان لدى الشخص الآخر موضوعات مهمة خاصة به، فغالبا ما يكون من الأفضل التناوب على التركيز على موضوع واحد في كل مرة، بدلا من مزج المواضيع مع بعضها. تواصل من أجل نفسك في المقام الأول، وليس لاستجرار استجابة خاصة من الشخص الآخر. من المنطقي أن تأمل في الحصول على بعض النتائج الجيدة هناك، لكن إذا تواصلت من أجل إصلاح الآخر أو تغييره أو إقناعه، فسيعتمد نجاح اتصالاتك على كيفية تفاعل شريكك أو شريكتك في العلاقة معك، وذلك خارج عن سيطرتك. بالإضافة إلى ذلك، من المحتمل أن تكون الشريكة أكثر انفتاحاً عليك إن لم تشعر بالضغط للتغيير بطريقة ما. ابقى مسترشداً بقانونك الشخصي. ما ستذكره أنت والشخص الآخر في نهاية اليوم هو ليس ما قلته، بل كيف قلته. كن حذراً في لهجتك، وتجنب اللغة التي يساء فهمها وتلك المبالغة فيها أو التحريضية. استمر في العودة إلى موقفك الخاص عندما تتحدث، وخاصة في المشاعر وأحاسيس الجسم والآمال والرغبات الكامنة، بدلاً من الحديث حول الأحداث كتصرفات الشخص الآخر وآرائك بهذه التصرفات. لا يمكن لأحد أن يجادل حول حالتك، هي ما هي عليه، وأنت الخبير العالمي بها. عندما تشارك بمشاعرك، تحمل المسؤولية عن ذلك، ولا تلم الشخص الآخر عليها. انقل طبقاتها الأعمق حسب الحاجة، كالتوق للحب الذي يقع تحت الغيرة. ورغم أن هذا الانفتاح مخيف عادة، لأن الطبقات الأعمق تحتوي على الأشياء الأكثر أهمية والتي ينبغي أن تفهمها أنت والآخر. تزيد عمومية هذه الطبقات وطبيعتها غير المهددة نسبياً من فرصة تخفيف الشخص الآخر من حذره وسماعه ما ينبغي أن تقول. حاول أن تحيا حقيقتك كما هي. يرفع هذا يقظتك الداخلية، وقد يساعد الآخر على التعاطف معك أيضاً. لاحظ أي ضيق في العينين أو الحلق أو الصدر أو البطن أو قاعدة الحوض، وانظر ما إذا كان بإمكانك جعلها تسترخي للسماح للموقف بالتدفق بحرية أكثر. استخدم قوة العاطفة المجسدة. خذ الوضعية الجسدية المناسبة لشعور أو موقف. قد لا تكون وضعيتك المعتادة للمساعدة في التعبير عنه. على سبيل المثال، إذا كنت ترجع إلى الخلف عادة، فحاول التحدث وأنت تميل قليلا إلى الأمام.
إذا كنت تميل إلى إبعاد الحزن، نعم عينيك. إذا وجدت أنه من الصعب عليك أن تكون حازمًا، فحرك كتفيك لفتح صدرك. إذا اعتقدت أنك قد تستثار بسبب التفاعل وتفقد طريقك، ساعد قشرة الفص الجبهي كي تساعدك، فهي دارة مثيرة للاهتمام عبر فرز النقاط الرئيسية الخاصة بك مقدما، وحتى كتابتها. تخيل تسجيل عن تفاعلك كي تحافظ على تناسق كلماتك ونبرتك. إذا كنت تعالج مشكلة مع شخص ما، اسرد الحقائق إذا استطعت. يضيق هذا الخلاف ويقدم معلومات مفيدة عادة. ركز على المستقبل بشكل رئيس وليس على الماضي. تحصل معظم المشاجرات حول الماضي: ماذا حدث وكم كان سيئا ومن قال هذا وكيف قالها والأعذار وهلم جرا. حاول أن تتفق مع الشريك حول كيف ستكون الأمور من الآن فصاعدا. بدلا من ذلك، كن واضحا قدر الإمكان. إن كان ذلك مفيدا فاكتب. أنتم تعقدون اتفاقية مع بعضكم البعض ضمنيا أو صراحة، ويجب أن تؤخذ على محمل الجد كتعهدات واجبة التنفيذ. تحمل أقصى قدر من المسؤولية المنطقية عن مشكلات الشخص الآخر معك. حدد ما الذي ينبغي تصحيحه من جانبك وصححه من جانب واحد. حتى لو استمر هذا الشخص بمهاجمتك، استمر أنت في تخطي شكاويه المشروعة واحدة تلو الأخرى. لا بأس بصب بعض الاهتمام على محاولة التأثير على سلوكه، لكن مع التركيز بشكل أساسي على كونك محترما وعطوفا وخيرا، وعلى أن تطور قدراتك بالتدريج. هذا هو الطريق الأقل طرقا بالتأكيد، لكنه الطريق المؤدب والذكي. لا يمكنك التحكم في كيفية معاملته لك، ولكن يمكنك التحكم في كيفية تعاملك معه. هذه هي الأمور التي يمكنك معالجتها والقيام بما هو صائب بغض النظر عن سلوكه هو طريقة جيدة لتشجيعه على التعامل معك بشكل جيد. اعط العلاقة الوقت الكافي. مع مرور الوقت، أسابيع وأشهر لسنوات، ستصبح حقيقة الشخص الآخر أكثر وضوحاً. على سبيل المثال، هل يحترم حدودك؟ هل يحافظ على الاتفاقيات؟ هل يستطيع إصلاح سوء الفهم؟ ما هو مستوى التعلم لديه لفهم الذات ومهارات العلاقات الشخصية المناسبة لنوع العلاقة؟ ما هي نواياه الحقيقية؟ تكتشفه أكثر مع مرور الوقت من خلال أفعاله. قد تدرك أن العلاقة تحتاج إلى تغيير في بعض الأحيان عندما ترى الشخص الآخر بوضوح، لتجد ما يمكنك التعويل عليه في الواقع. يذهب هذا في طريقين: إن كانت العلاقة أكبر من أساسها الحقيقي، فهي تحذير لخيبة الأمل والأذى، وإن كانت العلاقة أصغر من حقيقتها، فهي فرصة ضائعة. ركز في كلتا الحالتين على مبادرتك، وخاصة بعد بذل جهود منطقية لتشجيع التغييرات لدى الشخص الآخر. على سبيل المثال، لا يمكنك منع زميل عمل من تجاهلك، ولكن يمكنك وضع حدود للعلاقة لتكون أقرب إلى حجم أساسها الحقيقي، عن طريق تقليل احتكاكك به، والقيام بعملك بشكل ممتاز، وبناء تحالفات مع الناس الآخرين، والترتيب لنوعية عملك ليعرف على نطاق واسع. وإذا كان في زواجك أساس كبير من الحب، ولكن شريكك لا يغذيك عاطفيا، يمكنك محاولة تنمية العلاقة بنفسك عن طريق إيلاء اهتمام خاص بالأوقات التي يعزب فيها عن اهتمامه بك من خلال أفعاله، وتجعل ذلك يتخلل قلبك عن طريق تعويضه لمواقف تتسم بثقافة الدفء. على سبيل المثال، العشاء مع الأصدقاء، أو أنواع معينة مع الموسيقى من الموسيقى الحية، أو مجموعة للتأمل. وربما أن تكون أنت أكثر عاطفية. ضع في اعتبارك الصورة الكبيرة على مدار هذا على بعد 1000 قدم. ابحث عن عدم الثبات لأي شيء في القضية، وعن الأسباب والظروف العديدة التي أدت لذلك.
حاول الحفاظ على وجهتك الأساسية من الرحمة واللطف قبل كل شيء. يمكنك أن تختلف بقوة مع الناس بينما أنت تحتضنهم في قلبك في الوقت نفسه.